اليوم هذه الحكومة تهتم بالمواطن المغربي من المهد إلى الشيخوخة. الصرخة الأولى تياخذ عليها المواطن، ذاك الطفل، ذاك المولود الجديد، ديك منحة الولادة، تيكبر تيولي طفل، تيدخل المدرسة، الأسرة ديالو تتاخذ عليه الدعم الاجتماعي، تيقرا في مدرسة الريادة، تتكون عنده عناية طبية في أحسن المراكز الصحية اليوم اللي عندنا، تياخذ الدعم ديال الكتب المدرسية كل دخول مدرسي. هادشي التخوبيق. تيقرا في أحسن المناهج التعليمية. لا كيبان لي غنضرب مو بواحد. لا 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 لا. غندكدك مو الحياة ديالو. هو شاب كياخذ جواز الشباب، تيستافد من الفن ومن الثقافة ومن الرياضة. كمل لانغوست كمل. قلت لك اسيدي كان عندنا واحد الماتش واعر مع اولمبيك ولاد عبو، كان خاصنا نربحوا 5-0 بالقلة 5-0. مشينا سيدي لل terrain ما لقيناش ديك الفرقة اللي غنلعبوا معاها، ديك اللي خاصها تطيح الا ربحنا حنا. مشاو اسيدي عندهم ال train جاو معاهم، قال لهم ما تجيوش باش نربحوا حنا ب forfait ويدوزوا هما ب goal average. وعفاريت هادو اصاحبي. كيشتي انا سالي ومع بلاتي نعاود ليك. هو شنو درتو؟ داك النوع ديالهم انا دار بلي حسبه في راسي. ديت معايا تونيات اخرين وجمعت les remplaçants ديالهم وزدت عليهم شي دراري من الحومه عندنا وشي دراري من الفرقة عندنا، وكملت شي شيفورات ديال الطاكسي ولعبنا معاهم. عطيت سيدي 400 ريال لواحد. و l'arbitre.